بات مع شيراز في اوتيل صبري في سطيف. وقناة الهداف فتحت معك تحقيق وانت على بال. بهذيك السمانة ما خلاوكش تلعب، سيسبونداوك. oui سيسبونداوك جمال بالعمري. ونزيدك حاجة بالك انت ما تعرفهاش، non انت تعرفها بصح كاين ناس كاع ما عرفوهاش. راك زقو، شفت تبان joueur وتبان كدا وتبان لاباس وكدا من، بصح راك زقو. مرتك دات لك كلش. نزيد نقول لك حاجة، دات لك حتى ال meuble تاع الدار. ولا راني نكذب عيط لي في التليفون ونهضر معاك. عيب عليك جمال العمري خويا. انا نهار نجي غير نسمع جمال بالعمري تجيني البوندا هنايا ويجيني شغل الدم هنا الدواء الاحمر، ça fait plaisir. القيره طلعت انت تاني عاهر. اسمع لو يقول لي الدليل، الدليل حوس تشوف تلقى. انا نحبه، انا والله ما عندي مشكل معاه، بصح باش تشوف باللي الناس اللي تخلط في الزبل حاشاكم يفوح عليها. oui يفوح عليكم خويا. انا ما رانيش هنا باش نبان، راني هنا باش نكشف كل واحد على حقيقته. انا نقول لكم شكون وانتم حوسوا. Je pense راح تقلب كلش. انا نهضر معاك، شفت كي يتقلب كلش، يتقلب كلش.